السلام عليكم اخواني ومتابعيني الاعزاء. هذا تعرفون اغلب المربين تصير عندهم هاي المشكلة وهاي الحالة اللي هو الطير يبدي الريش مالته الفرخ من يبدي الريش مالته يتساقط، يصاب بهذا المرض، فالطير يبدي يكبر حد ما يبلغ، لكن شنو المشكلة؟ المشكلة الطير يبقى شنو مهلس. اليوم مع هذه قطرات كاندستان، هو محلول يحتوي على الكلوتريمازول. هذه المادة طبعا هذا تتخلل الأمراض الجلدية البشرية، لكن إن شاء الله يكون ناجح للأمراض الجلدية للعصافير. هذا الطير مثل ما تشوفون الآن أنا في فترة العلاج، إن شاء الله إذا الله راد في فترة العلاج راح نستمر بهذا العلاج، وهو يكون على منبت الريش. هاي المكانات المنبتة مال الريش تكون مضروبة. احنا مرات يقولون هذا مرض السوسة التي تصيب الطائر، الطيور الزينة عامة، هي هاي تصيبها الكوكتيل، الغندور، طيور الحوب، الباجي، الفندس. لكن الحمد لله والشكر بعد ما قدرنا ان نستخدم هذه القطرة للجلد مع فيتامين اللي راح اشوف لكم اياه الان، هسه راح يجيبوا لي اياه حتى راح نغذيهن بالفيتامين، الفيتامين الازرق، زين، مع الفيتامين اللي نخليه. الحمد لله والشكر وصلنا مرحلة ان شاء الله، وندعو من الله سبحانه وتعالى ان الشفاء، لان هذا طير، هذا مسكين خطية، فهذا المسكين هذا هو بأمانة في أرقابنا، لازم احنا نداري، كما نداري انفسنا نحن البشر، وهو يكون في قفص. عندما يصاب بمرض لازم احنا شو نسوي اخوان؟ نعالج هذا المرض. هذا الفيتامين هذا الازرق، هذا مثل ما تشوفونه مجموعة فيتامينات مع هذه القطرة للجلد للريش. هذه الفيتامينات تتخلى لمدة 15 يوم، سيسي واحد لكل لتر ان شاء الله، لكل لتر مي ان شاء الله. راح نبدي بحيل الله ان شاء الله، وبشفاء الله عز وجل ان شاء الله لهذا الحيوان، ان شاء الله هاي الطيور تتعافى وتشفى. بس بهاي الطريقة انت تمسح اسفل الجلد وتمسح هنا عند الرقبة، تخلي قطرة واحدة، خاف تكون فاش، تكون سوسة. اكو واحد يقول هاي السوسة، حشرة السوسة هي اللي تقوم تتغذى على هاي الريش مالته. احنا راح نسوي هاي الحالة مثل مع مجموعة فيتامينات، وان شاء الله نشوف اكو فرق لهذا الطير. وهذا الفيتامينات يتخلى فيتامين اللي هو مجموعة فيتامينات، اوكي، فيتامينات اوتول 86 اورال. هذا 1 سيسي لكل لتر مي، يبدل كل 24 ساعة، يعني 1 سيسي لكل لتر مي. ثاني يوم مثلا خليته بالخمسة العصر، ثاني يوم بالخمسة العصر يتبدل، زين. وإن شاء الله يكون الشفاء والعافية لهذه الطيور. هذه مسكينة الطيور، وهي هاي ذمة عندنا تكون، فلازم نقوم نغذيها. هاي عندي مجموعة طلعت بهذه الصورة، وإن شاء الله بعد شفاها راح ننشر لكم كيف تحسنت إن شاء الله. هذه قطرة كاندستان، أوكي. أنت اعتمد على هذه المادة اللي موجودة اللي هي الكلوتريمازول. إن كانت هذه أي قطرة فيها هذه المادة الكلوتريمازول، هي هاي المادة الفعالة اللي تعمل، لأن هي القطرات أنواع، الشركات أنواع. وإن شاء الله مع هذا الشراب مع سيسي 1 لتر مي، إن شاء الله تكون الصحة والعافية. وتحياتي لكم محبيني ومتابعيني الكرام، المربي عقيل أبو مراد.